مرحبا واهلا وسهلا بكم متابعين قناة عالم الأسلحة. حلقة اليوم حلقة جديدة من أسعار السلاح في اليمن، طبعا لشهر إبريل عام 2025 ميلادية. سوف نذكر لكم جميع أسعار السلاح من بنادق الكلاشنكوف والمسدسات، وأيضا بنادق أخرى مثل الجي 3 والأم 4 وغيرها. كذلك أضفنا لكم على حسب طلبكم أسعار الذخيرة أو الرصاص في هذا الفيديو. وقبل ما تقع في الغش أو الخداع التجاري من ناحية أسعار السلاح، طبعا سوف نذكر لكم أسعار السلاح الجديد المقرطس في هذا الفيديو. ركزوا، الجديد المقرطس، ما ترجعوا تدخلوا تعلقوا تقولوا لي غالي، لا، الحلقة عن الجديد المقرطس. وطبعا الأسعار في هذا الفيديو راح نذكرها لكم بكلا العملتين، الريال السعودي وأيضا الدولار الأمريكي. على اللي بيقولوا ليش ما نذكر بس الريال اليمني، الريال اليمني مثل ما تعرفوا في معانا العمل القديم والجديد وأسعار الصرف فوارق، وكل يوم يطلع عندنا الصرف. إذا ذكرناها لكم بالريال السعودي وبالدولار الأمريكي، وأن تحسبها على سعر العملة الذي تريد. وقبل ما نبدأ هذا الفيديو أحب أقول لكم عيدكم مبارك، وكل عام وأنتم بخير وصحة وسلامة، وعساكم من عواده كل شخص معي في هذا الفيديو. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وأيضا تفعيل جرس التنبيهات، دعمنا بالضغط على زر اللايك ومشاركة الفيديو ليصل إلى الجميع والفائدة إلى الجميع. ويلا نبدأ هذا الفيديو. نبتديها أولا مع بنادق الكلاشنكوف. أولا مع الكلاشنكوف الحمدي الحاوري الجديد 3700 دولار أو ما يعادل 14,000 ريال سعودي. الحمدي الكتيبة الجديد 3700 دولار كذلك أو ما يعادل 14,000 ريال سعودي. الحمدي الصافي العادي 3500 دولار أو ما يعادل 13,300 ريال سعودي. الشرمة الشبح بسعر 1800 دولار أو ما يعادل 9 أو 6900 ريال سعودي. الشرمة القفضة الحمراء ب2200 دولار أو ما يعادل 8400 ريال سعودي. الشرمة القبضة الحمراء الحروف العربي حرف التاء اللي يسمى عندنا ب2500 دولار أو ما يعادل 9500 ريال سعودي. الكراع الألماني المسحة ب3900 دولار أو ما يعادل 14,800 ريال سعودي. الكراع الألماني العادي القبة 3000 دولار أو ما يعادل 11,500 ريال سعودي. بندقية الكلاشنكوف الروسي الصاروخ موديل 54 عطفة لماع علاق فوق ب2100 دولار أو ما يعادل 8,000 ريال سعودي. الروسي الصاروخ الدبشيك ب1100 دولار أو ما يعادل 4200 ريال سعودي. الروسي النجمة الدبشيك ب1000 دولار أو ما يعادل 3800 ريال سعودي. الصيني المبرد الحكومي ب1300 دولار أو ما يعادل 5000 ريال سعودي. الصيني الساقية أو ما يسمى عندنا أبو مسطرة ب1700 دولار أو ما يعادل 6500 ريال سعودي. الصيني العطفة العادي 1200 دولار أو ما يعادل 4500 ريال سعودي. الصيني اللطمة 1300 دولار أو ما يعادل 5000 ريال سعودي. الإيكي 103 الصناعة الروسية 4000 دولار أو ما يعادل 15,300 ريال سعودي. الإيكي 104 وما يسمى عندنا بالإيكي القصير 3800 دولار أو ما يعادل 14,500 ريال سعودي. الإيكي الصناعة اليمنية ب1450 دولار أو ما يعادل 5,500 ريال سعودي. بندقية الكلاشنكوف الأرسنال العطفة 2200 دولار أو ما يعادل 8,400 ريال سعودي. الأرسنال الدبشيك ب1300 دولار أو ما يعادل 5,000 ريال سعودي. دائرة 10 العطفة وما يسمى عندنا بالشبح ب1400 دولار أو ما يعادل 5,300 ريال سعودي. الدائرة 10 الدبشيك ب1000 دولار أو ما يعادل 3,800 ريال سعودي. الكلاشنكوف الصربي الجديد 1200 دولار أو ما يعادل 4,500 ريال سعودي. ثانيا مع بنادق الكرينيكو، ونبتديها بالكرينيكوف الجفري المسمارين 9,950 دولار أو ما يعادل 38,000 ريال سعودي. الجفري المسمار الفتاحي ب7,850 دولار أو ما يعادل 30,000 ريال سعودي. الجفري المسمار العادي ب7,000 دولار أو ما يعادل 27,000 ريال سعودي. الكرينيكوف المؤتمر البلغاري ب6,300 دولار أو ما يعادل 24,000 ريال سعودي. الكرينيكوف المشير ب1,800 دولار أو ما يعادل 7,000 ريال سعودي. ثالثا مع بنادق أخرى، ونبتديها ببندقية الجي 3 الألماني الثعلب والشعلة السحاب 3,400 دولار أو ما يعادل 13,000 ريال سعودي. الجي 3 الألماني
السنبل السحاب ب1700 دولار أو ما يعادل 6500 ريال سعودي. الجيثري الألماني الثعلب والشعلة الدبشيك ب1700 دولار أيضا أو ما يعادل 6500 ريال سعودي. الجيثري الألماني السنبل الدبشيك ب1200 دولار أو ما يعادل 4500 ريال سعودي. بندقية الفأر البلجيكي أو ما تسمى عندنا بالليبي أبو حنش ب6500 دولار أو ما يعادل 25000 ريال سعودي. الليبي العادي السنبل الفأر البلجيكي السنبل ب4400 دولار أو ما يعادل 16500 ريال سعودي. الأنوفور بكل الطوابع بالقاذف بالناظور وغيرها من الأدوات حقه ب14000 دولار أو ما يعادل 53000 ريال سعودي. الأنوفور الشرمة بدون التوابع 8000 دولار أو ما يعادل 35000 ريال سعودي. الأنوفور العادي ب7000 دولار أو ما يعادل 26500 ريال سعودي. الMP5 الثعلب والشعلة الألماني ب3150 دولار أو ما يعادل 12000 ريال سعودي. الMP5 الصناعة السعودية ب2500 دولار أو ما يعادل 9500 ريال سعودي. رابعا مع المسدسات ونبتديها بالجلوك الأمريكي 17 إطلاقة الجيل الخامس 2500 دولار أو ما يعادل 9500 ريال سعودي. أيضا الجلوك الأمريكي 15 طلقة الجيل الخامس 2700 دولار أو ما يعادل 10300 ريال سعودي. الكلوك الأمريكي 19 أو 15 طلقة الجيل الرابع 2700 دولار أيضا أو ما يعادل 10300 ريال سعودي. الكركر الإماراتي قلعتان وأمان 2500 دولار أو ما يعادل 9500 ريال سعودي. الكركل الإماراتي القلعة ب2200 دولار أو ما يعادل 8400 ريال سعودي. الكركل الإماراتي السنبل 2000 دولار أو ما يعادل 7600 ريال سعودي. مسدس التورس البرازيلي الجيل الثاني 17 إطلاقة 2300 دولار أو ما يعادل 8700 ريال سعودي. التورس البرازيلي الجيل الثالث 17 إطلاقة ب2400 دولار أو ما يعادل 9100 ريال سعودي. التورس البرازيلي الجيل الثالث 12 طلقة ب900 دولار أو ما يعادل 3400 ريال سعودي. الجلوك الأمريكي 19 إكس الصحراوي 17 إطلاقة 4500 دولار أو ما يعادل 17000 ريال سعودي. مسدس FN البلجيكي 5.7 خارج الدروع ب7000 دولار أو ما يعادل 26500 ريال سعودي. مسدس السيك ساور M17 ب2500 دولار أو ما يعادل 9500 ريال سعودي. مسدس السيك ساور M18 ب2600 دولار أو ما يعادل 9900 ريال سعودي. مسدس البريتا BX4 الإيطالي 2400 دولار أو ما يعادل 9100 ريال سعودي. مسدس البريتا M92 ب2100 دولار أو ما يعادل 8000 ريال سعودي. مسدس المكروف موديل 82 3400 دولار أو ما يعادل 13000 ريال سعودي. مسدس المكروف موديل 78 2500 دولار أو ما يعادل 9500 ريال سعودي. مسدس المكروف اللي سمعنا بأحمد علي القوضاء السوداء 1200 دولار أو ما يعادل 4500 ريال سعودي. مسدس المكروف البحري ب900 دولار أو ما يعادل 3500 ريال سعودي. مسدس المكروف البولندي ب900 دولار أيضا أو ما يعادل 3500 ريال سعودي. مسدس المكروف الدائرة العشرة البلغاري 2200 دولار أو ما يعادل 8500 ريال سعودي. مسدس التاتا توكاريف الروسي الخط العريض 11 بولندي 7 أرقام 1300 دولار أو ما يعادل 5000 ريال سعودي. مسدس التوكاريف الخط العريض النجمة 1150 دولار أو ما يعادل 4500 ريال سعودي. مسدس التوكاريف الخط النميم الصناعة القديمة الروسي 900 دولار أو ما يعادل 3500 ريال سعودي. مسدس التوكاريف النميم الصيني 99 ب900 دولار أو ما يعادل 3500 ريال سعودي. مسدس البراونينج البلجيكي أو ما يسمى عندنا البلجيكي أبو حلقة 2200 دولار أو ما يعادل 8500 ريال سعودي. مسدس الكلوك الصيني النبي 22 أو ما يسمى عندنا بالكلوك الصيني أبو 15 طلقة ب1200 دولار أو ما يعادل 4500 ريال سعودي. كذلك الNB 34 أو ما يسمى عندنا بالكلوك الصيني 13 طلقة ب1200 دولار أو ما يعادل 4500 ريال سعودي. مسدس السار 9 التركي 1300 دولار أو ما يعادل 5000 ريال سعودي، وعلى حسب اللون ممكن يرتفع 500 سعودي، ممكن ينقص 200 إلى 300 ريال سعودي.
مسدس ال FXS9 التركي ب $1150 أو ما يعادل 4500 ريال سعودي. مسدس الC9 التركي $1050 أو ما يعادل 4000 ريال سعودي. خامسا مع الرصاص، وطبعا أسعار الرصاص راح نذكرها لكم بالريال اليمني العملة القديم وأيضا بالريال السعودي. نبدأها أولا مع الرصاص الكلاشنكوف الزيتي 420 ريال أو ما يعادل 3 ريال سعودي. الرصاص الكلاشنكوف الحمراء ب 350 ريال يمني أو ما يعادل 2.5 ريال سعودي. رصاص الكلاشنكوف الكاشف ب 550 ريال يمني أو ما يعادل 4 ريال سعودي. رصاص الكرينيكوف أو الرصاص الجفري ب 750 ريال يمني أو ما يعادل 5.4 ريال سعودي. رصاص بنادق الجي 3 الذي هي النوع أبو كورة الأمريكي ب 500 ريال يمني أو ما يعادل 3.5 ريال سعودي. رصاص الجي 3 أبو مسبحة ب 400 ريال أو ما يعادل 2.9 ريال سعودي. رصاص الجي 3 السلماني 350 ريال أو ما يعادل 2.5 ريال سعودي. رصاص الأم 4 أبو كورة من 300 ريال أو ما يعادل 2.1 ريال سعودي. رصاص الأم 4 السلماني من 200 ريال أو ما يعادل 1.4 ريال سعودي. رصاص المسدسات البلوك أبو كورة عيار 9 ملي ب 900 ريال أو ما يعادل 6.5 ريال سعودي. رصاص مسدسات التاتا التوكاريف من 400 ريال أو ما يعادل 2.9 ريال سعودي. رصاص مسدسات المكروف الذي هو عيار 9 في 18 ب 1000 ريال يمني للطلقة أو ما يعادل 7.1 ريال سعودي. بس والله كان هذا الفيديو اليوم، إن شاء الله أنكم حبيتوا واستمتعتوا واستفدتوا من هذا الفيديو. طبعا على حسب رغبتكم بتكون إن شاء الله سلسلة شهرية عن أسعار السلاح في اليمن. وعملت أنا منشور في المنتدى وحصل على كم كبير من الإجابات والتعليقات أن هي تكون سلسلة شهرية من أجل تتعرفوا على أسعار السلاح في اليمن بشكل شهري وبشكل دوري، ونكلمكم متى الانخفاضات ومتى الارتفاعات بتكون في أسعار السلاح. نشكركم على حسن المتابعة والإصغاء. كان معكم أخوكم عزت الدين الحاشدي من قناة عالم الأسلحة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.